السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غنكومبليتيو لا سيري ديالنا ديال لونغاج اكسبات. ندوزو ليكزيرسيس نيميرو 2. Soit le fichier courrier.xml suivant. Donc, on dit un fichier XML, il est bien formé, validé. Donc, on dit l'ensemble des requêtes en utilisant le logiciel Oxygène. Donc, c'est simple, il faut copier-coller. Je vais mettre le fichier ديالنا. On sélectionne. Ici, sur l'oxygène. V, entrée. Compléter le fichier. La racine, CTRL C. CTRL. Donc, هذا هو الفيشي ديالنا. شنو عندنا في لا روكيت نيميرو 1 dans la requête. En utilisant le fichier courrier.xml, réaliser les requêtes XPath suivantes. 1. Les objets des lettres dans la ville de l'adresse de destination est utilisé. Donc, je vais les objets de la requête, parce que tu sais كيفاش تقراها, تعرف كيفاش تخلص منها, شنو فين هي الريزلت, فين هو لو نو كورون, وشنو هما لي بريديكا اللي كاين. Donc, d'après la phrase, on dit les objets des lettres dont. Dont ديما كتكون موراها تابعه لي بريديكا. Donc, les objets des lettres. Donc, les objets, il y a le résultat. Des lettres. Donc, les objets des lettres. Des lettres, il y a le courant ou bien le contexte. Dans la ville de l'adresse de destination, donc la ville de l'adresse de destination est utilisée, il y a le prédicat. Donc, on dit ville, on dit les objets des lettres. Il y a le courant ou bien le contexte ou la lettre. On dit la lettre ou le l'objet. نيجي الاكسجين غيسال نمشيو حنا نديروا لو شومان اللي هو غولاتيف ديريكسيون نديروا لاتر هو عطانا لاتر شتي لاتر وغنقولوا له اوبجي حيت بغينا لي زوج اوبجي عطاه اين فوا قلنا اوبجي كاين دون وهذاك الدون هي عندي هنايا بلا كاين كريتير شنو هو هذا البريديكا بريديكا ديالنا نرجعوا لينونسي شنو هي البريديكا قال لك اسيدي دون لا فيل دو لادريس دو ديستيناسيون. Donc, on va l'adresse de destination, une ville va être égale Tunisie. Je faut ville de, l'adresse de destination avec la ville. L'adresse de destination avec la ville. L'adresse d'XP, de destination. Destination, l'adresse de destination. Donc, c'est la ville tunisienne. Donc, nous voyons qui rentre dans l'objet. Je suis dans l'objet. Le résultat, on dit l'objet. وهذا قلنا ولا نو كونتكست نسيليكسيونو نو كونتكست يعني واحد هو هذا هو ليسباس هنا ديال ليسباس اللي كيتسمى لو نو كونتكست واحد الريزلت غادي ندير لا ليكستراكسيون من هادشي اللي هو اشيري شنو بغينا ليليمون اوبجي غنقلبوا على هاد ليليمون اوبجي فين كاين في هاد ليسباس بداو معايا من الاول دونك عندنا ليه لاتر ادريس ديكسبيديسيون نو ابارتمون رue كود ما كاين والو adresse de destination non appartement rue code postal ville pays ما كاين والو ville date jour mois année ما كاين والو ها لوبجي شي لوبجي فين كاين بواحد انا لوبجي فين كاين مع من لاحظوا معايا دابا انا عندي البريديكا هي لادريس دو ديستيناسيون شتي دونك هنايا عندي لادريس دو ديستيناسيون مع من جات مع لوبجي سو سون دي فيس ثاني لي مون فيس ديال اوبجي شوف دونك كيفاش ناكسيدي الكريتير ديال انني ندير حيت عندي الكريتير غنديرو على واحد ليليمون كي انترن في لادريس دو ديستيناسيون هي لا فيل راح ندير هنا لادريس وندخل الفيل ندير عليها كونديسيون ايغال تونيزي دونك كيفاش ناكسيدي لهنا وانا جو سوي لا بمعنى هنا شنو خصني ندير داك القضيه اللي قرينا في الكور قلتو عليها حيت شنو انايا راني في لوبجي غنمشي للوبجي باش ملي نكون في لوبجي انا لوبجي جا حيت كنت درت ملاحظ ديال الدوم اكس ام ال غتبان لكم الامور سهله انا لوبجي هاد ليليمون جا هو وهاد هو ليليمون ادريس دو ديستيناسيون جاو بجوج بهم لا ميم نيفو باش ناكسيدي ليه ما عنديش ان شومان دونك شنو خصني ندير خصني نمشي لو بارون ديالنا حيت انا وياه عندنا لو ميم بارون دونك انا لوبجي اي ليليمون ادريس دو ديستيناسيون جاو في ميم نيفو خصني نمشيو نطلعوا البارون غيكون شكون البارون هو اللاتر il faut دخلنا اللاتر دونك هاد بوين راه هي لاتر هي البارون شا دونك لو بارون اوبجي هو اللاتر حنا باش ناكس بلا ما نرجعو نكتبوا اللاتر هنا اون اوتر فوا كنديروا غير راك دونك هاد دو بوين ديجا شفناه في الكور هو لو بارون وغنعيطوا لادريس قلنا ياش ا دي ار سميتها هي
ماشي expédition mais de destination. نبغيو هذا dest ADR dest destination adresse de destination وهي في وسط منها كريتير اخر adresse de destination هي la ville égale عندها la valeur شنو هي la ville هي تونس اللي عندها la ville تونس كونترول سي كونترول هادشي اللي كاين شحال من كروشي كاين كروشي خصنا نزيدو واحد اخر هنايا شوف كريتير فوسط كريتير هادي لا هذا هو لو شومان دو لوكاليزاسيون باش نلوكاليزيو اللوجي ديالنا اللي حنا بالنسبه ليكزيستيس حنا غير فهمنا لا روكيت دونك اونيكزيت هنايا شنو عطاني ها هي الريمات الا قلبتو هاد الريمات هي لا فالور دو لوبجي اون سيليكسيون ريزولتا وكيعطينا دونك هاد لا روكيت هادي هي لا ريبونس لا روكيت نيميرو 1 سوا ديروا هاد الشومان ريلاتيف او ديروا الشومان اوبسوليت تبدا من لا راسين قلنا لا راسين هي كوري دير سلاش كوري حتى هي صحيحه سلاش ليتر وتبقى هادي نفس شي شفناه في ليكزيستيس ما نعاودوش كونترول سي نديرو هادشي دونك هنا كونترول في دونك هادي سي لا روكيت نيميرو 1 نحطو لا روكيت ديالها هي هادي كونترول نهزهم كاملين وعاد نحطو باش نعاود غادي يجي كونترول سي كونترول في وهادي لا ريبونس ديال لا روكيت نيميرو 1 دونك سي كونترول اكس دابا شنو عندنا لي نون كومونسون باغ مادموزيل ياك مادموزيل لي نون كومونسون باغ مادموزيل ياك هي هادي بعدا ما نكونش خطا لي نون كومونسون باغ مادموزيل هي لي نون كومونسون باغ مادموزيل فين شفنا هادشي هادي غنخدمو هنايا لي فونكسيون بري ديفيني ديال لو تيب سترينغ هادي راه شفناهم حتى في الجافا سكريبت ستارت 8 الا بقيتو عاقلين دونك شنو بغينا لي نون كومونسون دونك نمشيو نقلبو على لي نون كي كومونسون فين نشوفو اولا نبداو من الاول باش تجينا ساهل نمشيو هنايا لي نون كومونسون باغ مادموزيل نمشيو نشوفو لا روكيت نحيدو هادي شفناها دونك نبدا من الاول سلاش كتجيني ساهله غنمشي لكوري ها هي تعطيني كوري سلاش شنو بغينا دونك الا درنا سلاش كوري شوفوا معايا حنا شنو بغينا لي نون كي كومونس باغ مادموزيل فين هما لي نون نقلبوا على لي نون هما هنايا دي مسيو شا دونك هنا كنت في كوري وانايا راه باغي ندير كريتير على لو نون دونك شنو هو لي فيس ديال كوري هو لتر ولتر شنو هو الفيس ديالو هو لادريس ديال الاكسبيديسيون ولادريس ديكسبيديسيون شكون سميتو الفيس ديالو هو لو نون وانا باغي ناكسيدي هادشي كان عليا ندير هادي سلاش هادي سلاش هادي غندخل لها ياك هادي الا بقيت غادي بالاكس ديال تشايلد درنا تشايلد ان هذا هو لو فيس ديال هذا وهذا هو لو فيس ديال هذا ولو نون سي لو فيس دو لادريس ديالو عاد ناكسيدي تصور معايا الا جينا درنا باش نشونجيو شي شويه الا درنا لي ديسوندون سلاش نعاودها من الاول باش تعطيها الحساب ديسوندون لي ديسوندون شكون هما لي ديسوندون هادو كلهم سو سون دي ديسوندون ديسوندون نديرو دو بوين حنا كنقلبو على لو نون حيت لو نون سي ان ديسوندون سي با تشايلد تشايلد سي ان نيفو نيشان لو تشايلد كوري هو هادي هي لا ليتر ان هادو كاملين هذا حتى هو سي ان ديسوندون ديال كوري وحتى لو نون سي ان ديسوندون دونك لاحظتوا معايا جي صوتي من هنا دخلت لو نون انا راني هنا ديريكتومون ملي درت لاكس ديسوندون شوف دونك هبط غنكون ترسموا داك لاغب دوم اكس ام ال بغيت بالك هابط فيرتيكالمون سولو لو سونس دو حيت شنو شفنا ملي بغينا نطلعوا الفوق كنطلعوا عند بارنت وكاين لي زونسيستور وإلا بغينا نهبطوا بالفلاش فيرتيكالمون لتحت فين كنمشيو للتشايلد وتحت من التشايلد شنو كاين ديسوندون دونك انا ديريكتومون هبط لو فون الفيس كاين لتحت لداخل دونك سي ديسوندون وحتى الساعه ندير الكريتير ديالي وغندير لا فونكسيون ستارت ويد هادي ستارت ويد شفناها في جافا حتى هي فين كتبان شفناها في جافا سكريبت ستارت ويد كي كومونس بار بوردي دونك ندير غير كريتير ان بريديكا لا فونكسيون سميتها ستارت كي كتكتب ستارت بحال ويد تي اش اونتر بارونتيز سي اون فونكسيون بري ديفين كي شنو غنديرو لها
قلنا بلا شوفوا معايا انا غنقول لو نون كي كومونس بار شكون هو هاي كومونس بار شكون هذا غنديرو فيرغيل قال لك اسيدي بار مادموزيل نديرو هذا سلاش مادموزيل وهذا سلاش دونك شكون هو هذا لو نون كيفاش غنمشي لهذا لو نون واش نعاود نو هنا شكون هذا كي ريبريزونط هذا لو نون هنا اللي بغينا نديرو هي بوان حيت هذا ولا هو لو نو كورون الريزلتا ولات هو لو نو كورون دونك انا ملي غندير الكريتير هذا البوان راه هو لو نون دونك انا بغيت لا فالور دو نون تكون هي كي كومونس بار مادموزيل ça marche je ferme parenthèse وغنسد الكريتير ديالي مزيان دونك هذه ستارت ويت ستارت ويت زعما il commence par مادموزيل دونك كنشوفوا هنايا فين هي هاد الريزلت غتعطينا دونك هاد لو نون الاول شوف فين مشينا حنا هنا مشينا دخلنا هنا لابارطومون فيت مشينا هنا هادي سي مادموزيل كي كومونس دونك هاهي شوف مادموزيل كي كومونس تعطينا هذيكم ريزلتا واش باقي شي ريزلتا اخرى ما كاينش دونك الريزلتا غتكون هي هادي مادموزيل اف هي اللي غتعطينا الريزلتا حيت كاينه وحده اخرى الفوق ما كاينش كاينه غير وحده دونك هي هادي اون اكزيكيوت impossible de trouver la fonction start with d'ailleurs كاين شي مشكل في l'écriture ديالك انت start with impossible start هنا خصنا اس ستارت سويت سميتو كل لونغاج كيفاش كيكتب ستارت سويت زعما كومونس افيك دونك لاحظتوا معايا عطاني ها هي لا فالور ديال هاد لاباليس هادشي اللي طالبين منا من هاد ليكزيرسيس سا مارش هادشي معايا راه خصني شويه د لونطريمون كونترول سي تكون فاهم لي زاكس وفاهم المسائل ديالك نديو هادي سي 2 غنمشيو لا روكيت نيميرو 3 لي ليتر دون لي فيل لي ليتر دون لي فيل هاك الشو دون اللي عارفينها يفو يكون عندي دون عارف راه هادشي كله غيكون دي كريتير دونك عندي لي ليتر مشانيش لي ليتر ياك يا اما نديرو الشيما ريلاتيف ولا ابسولي دون لي فيل دو لادريس ديكسبيديسيون اي لادريس دو ديستيناسيون سون ديفيرون مزيان هنايا سهله عندها غير كريتير هنا غيكون عندها ديفيرون غنمشي نيشان هنا الا بغيت تجيكم سهله غنمشي نيشان نديرو لو شومان اللي هو ريلاتيف دو سلاش شنو قال لنا سيدي لي ليتر هي ليتر ونديرو الكريتير دون دون هي كروش نرجعو شنو قال لك دون رجعني دون لي فيل دو لادريس ديكسبيديسيون اي لادريس دو ديستيناسيون لي فيل دو لادريس لي فيل ديالهم سون ديفيرون accéder l'adresse d'expédition pour la ville ou d'extérieur يكون عندها ندير لها il est différent de l'adresse de destination يكونوا différents les villes دونك شنو غنمشي نديرو هنا دونك دون سي دونك باش نرجعوا لو بوين دونك بوين هو لو كورون راني في الليتر ملي غنمشي للليتر انا رجعت للليتر لهنا حيت هو لو كورون وهنا جو بو accéder l'adresse d'expédition غندير ADR expédition ADR expédition وندير سلاش فيل هنا ممكن ندخل فيه ياك تكون ديفيرون اوبيراتور كونديسيونيل بحالها هذه نيشان غير غتكون لادريس دو ديستيناسيون هزها بحالها كونترول سي غنشونجي غير لادريس هذا هو الكريتير دونك هذه اوليو اش ندير اكسبيديسيون هنا غتكون ديستيناسيون لادريس دو ديستيناسيون تيست فين كاينه ديك ادريس دو ديستيناسيون هي عندنا ادريس دو ديستيناسيون وغيمشي تكون ديفيرون على لا فيل دو تونيزي هي شنو خصنا نسالي في التالي هي ما تنساوش الكروشي كريتير هادشي اللي كيكتب لي سا مارش وما نساوش هنا راه نسينا هنا بوان لو نو كورون بحال هادي حيت هاد لو بوان هو لو نو كورون هي لا ليتر ما يمكنلكش تدخل لادريس دو ديكسبيديسيون انت ما وصلتيش لا ليتر غترجع لا ليتر هاهي نرجع لهنا هذا هو لو نو كورون وعاد نقدر ندخل هذا ومنين الا تاكسيديت لادريس ممكن نمشي للفيل كذلك حتى لادريس ديستيناسيون خصني نرجع للبارون هذاك لو كورون وعاد ندخل لادريس ديستيناسيون باش انها تخولني ندخل الاكسي ديال لادريس دونك هو قال لك خصو يكونوا ديفيرون هي اون اكزيكيوت اللي قال لك هنا الريزلت اشياء شنو هو بغى لك لا ليتر هي هو يسيليكسيوني لي مون ليتر كامل اشياء هذه لا ليتر اللي عندها لا ديسيون دابا هاد ليكزيسيس هذا سامبل نورمالمون خص يعطيك اون اوتر اوكيرونس شي ليتر اللي عندهم ايغال دونك راه بجوجهم سون ديفيرون لي في
اللي خصها تكون حيت الفيشي اكس ام ال راه كيكونوا فيه دي سونتين دي زيليمون هادي لي زوكيرونس على الجهات هادي ملي كدير هنا لا كريتا راه كيكون عندك حتى الاكس ماشي هنا بحال دابا هنا عندنا ان سور ريزولتا وهي اللي كاينه نيت انا درت ايكال ما يعطينيش ريزولتا انا درت هنايا ايكال حيت ايكال هو لوبيراتور ما يعطيني حيت له فولس ما كايناش اين اوتر بوسيبيليتي دونك هنا ملي كنديفيرو طبيعي جيكزيكيت كاينه اين سور ريزولتا هي هاد لا ليتر اللي كاينه انا كون هز هادشي كله وندير كوبي كولي ونهبط لتحت هنا وندير لاتر ونمشي ليفيد وندير له تعطيني جوست تعطيني هاد لوكيرونس نيسيس مزيان دونك هادي سي كيسيون لا روكيت نيميرو 3 نهزو هاد لا سوليسيون هادي ديال لا كونترول سي دونك ديال لا كيسيون نيميرو 3 هنا مزيان شنو 4 تاع le nombre de lettres rédigées en janvier 2002 شنو هادي ملي كنشوفوا هاد لو نومبر دو لتر ديجا كنفكر في لا فونكسيون كانت ديال من غتكون في وسط منها لتر واللتر وعاد غنشوفوا داك الساعه ريديجي اون جونفي 2002 اللي تريديجات في جونفي 2002 دونك لو نومبر دو لتر اذا كانت هي الاولى حيد عليا هادشي كامل لا فونكسيون كانت هكاك اونتر بارونتيز دو سلاش لتر وعاد غنقول داك الساعه عندي كريتير ديالي نرجع لينونسي باش نفهم شنو باغي لو نومبر ريديجي اون جونفي 2002 لي ليتر ريديجي اون جونفي 2002 شنو كي غندير ندخل هادشي دونك نرجعو خصني ندخل لا دات ولا موا ياك نمشي هنايا قال لك ملي نمشي في لا ليتر هاني جو سوي لا هو قال لك اسيدي في لا دات كيل دات جونفي 2002 نشوفو فين كاين هذيك هوب هنا ما كاين والو لا دات كيل دات نو ابارتمون وي كود بوستال بي ما كاينش هنا ها لا دات شوف كي غندير الاكسي ديال هادي وانا جو سوي دون لا ليتر دونك شنو كاين لا دات سي ان فيس لا فيس ديال ليتر دونك ما نيشان نمشي حيت هو سي ان فيس حنا نقدروا نديرو دات نيشان دات او دير بوين دير لو كورونت اكسي ديالي بحال دونك سي دات سلاش الا انا شنو بغاو جونفي 2002 اذا خصني ندير دات سلاش موا ندخل لهذا شنو قال لك ايكال جونفي ياك يكون ايكال جونفي هو ايكال جونفي ندير غير ان سكوند ياك جونفي نسدو وشنو قال لي في لينونسي لا دات سي جونفي 2002 دونك 2002 هو لاني فين كاينه لاني هذا لو موا دونك هنا عندي دو كريتير هنا دو كريتير شنو هو لوبيراتور لوجيك هو اند نكونيكتي عندي جوج نكونيكتي دو كونديسيون جي دو كونديسيون دونك غنعاود نفس المساله غير غندير هنايا دات اني دونك اند دات سلاش اني دوزيام دو ايكال 2002 ايكال 2002 مارش ونسدو الكروشي ديالنا ديال الكونديسيون هادي هي لا روكيت اسيدي دونك هادو عقلتو دابا راه فرق ما بين دير كونديسيون عقلتو شفناه شي في الكور كريتير كروشي اوتر كريتير هذيك حاجه اخرى ما هادي لا هادي غتكون عندنا ان سور ريزولتا ديريكتومون يعطيني لو نومبر دي ليتر اللي هما حسب لا روكيت شنو قال لي لو نومبر دو ليتر ريديجي اون جوي 2002 لي ليتر ريديجي اون جوي 2002 on exécute à trouver alors que virgule était attendu. Quelle virgule? Contre lettre, quelle virgule année 2002? A été trouvé alors que point qu'il est attendu. Date, mois, année, lettre, quand. ما كاينش شي وقف شي بلاصه a été trouvé alors
était attendu. واضحش هذا الميساج ما واضحش. شنو سانتاكسيكمون كونت لتر دات موا ايغال جونفي كونت موا هذوك يتكتبوا جونفي ايغال دات اني زعما نحيدو هاد الكوت. شوفوا دات اني واخا هو اكس بات كيتعامل غير مع الشندو كاركتير، ولكن شوفوا هاد التيب 2002 هادي كيحسبها هو تا هو الشندو كاركتير ماشي بحال البروغراماسيون. هنا ايرور تاعي not set in the count. هذه ماشي زعما المشكل. سي كوت دات اني موا ام او اس ديك اني هي هذيك. اما هنا نديرو نو كوفون بوان سلاش ولا بوان سلاش نوت سيت ولا نوت سيت از نمبر يعطينا الريزلت نمبر بارونتيز ميرد ما سديتش لا فونكسيون ميرد وخصنا نسدو لا فونكسيون. هاي شحال عندي من عندي ان سول ريزلت نو عطاني واحد هاي هذه هي راني اللي فيها دابا. دونك هاد القضيه هاد قلت هادي راه نو كورون سوا ديرو ولا ما ديروش بحال بحال حيت هاد لو بوان هو هاد لا ليتر قلنا في الكوري ديال دو بريفيرونس باش ما نطولوش داك لو شومان بزاف. مني فهمنا راه عرفنا شنو كاين. انت لاحظوا معايا اون اكزيكيوت ميم ريزلت ça marche. هادشي اللي كاين. هادي قالوا لي لا فونكسيون نسيت ما سديتش لا فونكسيون. كونترول سي جو فهم ندوز نحطو هادي فاش قلنا في لا روكيت نيميرو 4 كونترول في بقات اون سول روكيت le corps de la lettre contenant plus de 2 paragraphes. Le corps de la contenant plus de 2 paragraphes. Donc je vois ici le corps de la lettre. Corps de la lettre. Corps de la lettre. إذا la lettre corps de la. Donc هذه lettre ونقلبوا على الكور. فين كاين الكور؟ ها هي الكور. كاين هنا وهنا. Le corps de la lettre. كاين هنا الأوكيرونس الأولى هاد الدوزيام أوكيرونس. صافي بغا هو لو كور دو لا ليتر. إذا دير ريزلتا دونك واللي عندهم نومبر دو باراغراف لو كور كونتونون بلوس دو 2 باراغراف. دونك هنايا نقدر نقولو سلاش ليتر ياك ليتر هي لو دوبل سلاش ليتر. حيد علينا هادشي دوبل سلاش ليتر سلاش كور. عطانا الكور ولا ما عطاناش كور سلاش خطأتي كيخلق مشكل سي. ها هي وهنايا دون لو نومبر باش يعاودوا شنو قال لك دون كونتونون بلوس دو باراغراف. كونتونون بلوس شكون اللي عندها بزاف هاد لو كور شكون اللي عنده بلوس دو باراغراف. الريزلت راه غتكون هي هادي عندها ان سول باراغراف ماشي هاد لو كور هادي عندها بلوس كو دو باراغراف. اذا الريزلت راه تعطينا هي دونك هنايا اللي عندها لو نومبر دو باراغراف سوبيريور. اذا غتكون كونت عندنا ديجا في الكريتير دونك لو نومبر يكون سوبيريور. سوبيريور دابا شوف معايا دابا شنو خصني ندير انا الباراغراف الكونت بغا يحسب لي شحال باراغراف وانا جو سوي دون لو كون وانا غندخل. دونك شنو غندير هنا باش ندير الكريتير هنا انا دابا فوسط لا فونكسيون. اذا غندير بوان قالت على بوان شكون هو لو نو كورون. شكون هو لو نو كورون هي الكور وغندير سلاش شنو كاين فوسط كور هاد الباراغراف بي. ها هي وغندير داك الساعه نسد لا فونكسيون ديالي هادشي اللي بغينا غتعطيني شحال ديال كونت باش هذه هي اللي تعطيني نومبر دو باراغراف شحال بغينا يكون اللي هو اكثر لوبيراتور كونديسيونال سوبيريور هذا ونسدو الكريتير. هادشي الكونتر هاد مزيان فهمتي اش قرينا ديك لي نوطاسيون راكورسي بوان هو لو نو كورون دو بوان هو البارنت هو لو بار. هاو هنايا لو كور ديال لي ليتر اللي عندهم لو نومبر دو باراغراف كي سون سوبيريور. هاد لو كور هو اللي عندك 9 واش عندها 5 هذه عندها انسان. دونك الريزلتا غتعطيني لو شنو قلنا الريزلتا هي الكور. ها اش غيسيليكسيون من دابا حنا كنقولوا على ليكزيكيوشن. يلا اون اكزيكيوت ها هي الريزلتا جو سيليكسيون غيعطيني هذاك. دونك مسائل فوق هادشي اللي كاين. كونترول سي لاحظتوا معايا هادشي كله غنحطو لكم ديسكريبسيون دي سوليسيون. كونترول في دونك ليكزيكيوت سهله
تلاقوا في الفيديو الجاي ان شاء الله باش نصاوبوا ليكزيرسيس 3 باش نفيناليزيو هاد لا سيري. يلا بون كوراج اي او revoir.